السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. آه، طبعا احنا كلنا بندور على أي مشروع ان احنا نزود منه الدخل بتاعنا وان احنا نعمل أي حاجة تساعدنا في المعيشة بتاعتنا، وفي نفس الوقت مش عايزين نخرج او نطلع في مكان. فاحنا طبعا بندور وبنسأل وبنعرف. قالك ان ممكن تعمل مشروع ان انت تربي معيز وممكن تكسب فيه وتربيته سهلة وكويسة وربح فيه كويس ومشروع حلو. اولا عايزة اقول حاجة. طيب الاول كده انت عايز تربي المعيز، اولا كده في حاجات معينه كده او نقط معينه انا ممكن اتكلم فيها او حابه ان انا اوضحها. اولا عايز انت مشروع تربيه المعيز، اولا عايز ان يكون حد متفرغ له تماما. مش هجيب معزتين كده ارميهم فوق سطح البيت او ارميهم في حته ارض كده واسيبهم ياكلوا ويشربوا مع نفسهم ويولدوا واخد الخلف ابيعه وان انا كسبت وخدت القرشين في جيبي. لا، احب اقول ان تربيه المعيز بتبقى عايزه حد متفرغ لها، يعني 24 ساعه. ايوه 24 ساعه اللي هو عينك عليهم. ليه؟ اولا المعيز بتبقى عايزه رعايه كامله، مش اللي هو مثلا ارمي الاكل وخلاص الصبح ومشيت والحاجه، يعني حيوان بياكل اي حاجه وببيته. لا، برضو في كذا نقطة برضو لازم انت تعرف فيها. اولا انت هتبص ان انت هتربي المعيز بناء على اي اساس، انت اتجاهك ماشي في انهي اتجاه، لحد فين انت ناوي ان انت تجيب معزتين وتربيهم وتعشرهم وتكبرهم. ماشي معاهم في انهي اتجاه او رايح فيهم في انهي اتجاه. اولا لازم تعرف برضو كذا نقطة، ان يعني هنتكلم في كذا حاجة. اولا ان تربية الماعز بتحتاج رعاية كاملة ورعاية يعني نظافة. زي ما شفنا في بداية الفيديو كده، انه مش عايز اي نظافة ولا عايز مثلا بنرمي الاكل، لا ده بيبقى عايز نظافة يعني مجهدة او متعبة جدا يعني. ولو شخص الواحد مش هيقدر ان هو يسد برضو ينوع او يقوم. طبعا الكلام في الاول انت لو جبت معزة او معزتين بيبقى الامر سهل عليك، بس انت بتبص النظرة قدام. المعزتين اللي انت جايبهم او المعزتين اللي انت جايباهم هتطوري منهم لحد فين؟ يعني انت ناوية تكملي لحد فين؟ حابه اوضح ان انت او انت او ان حبيتي تطوري من المعزتين او المشروع ده، حابه تخليه مشروع مستمر او مستديم. اولا المشروع مش سهل، ولا الربح بتاعه بسهوله، ولا هو هيديكي من اول سنه ولا تالت سنه ولا تالت سنه. طالما عايزه او عاوز حابب ان انت تعمل قطيع، فمش ما تدورش على قبل ما تدور على المكسب وقبل ما تدور على الربح والفلوس، لازم تحسب حسبتك الاول. لازم الاول انت توفر مكان، لازم توفر لهم جهد للنظافة، لازم توفر لهم اكل كامل، لازم هتوفر لهم اضاءة، لازم هتوفر كمان مكان دافي، لازم هتعمل حساب الشتاء، لازم هتعمل حساب وقت الصيف ان الحر المبيت بتاعهم شكله ايه. لازم تخلي بالك المكان اللي هم هيناموا فيه لو وقت لما ينزل مطره، الوقت اللي بيبقى فيه يكون فيه الجو برد قوي، هتتحمل الكهرباء بتاعتهم هتزود الاضاءه وتدفي المكان يبقى محكم على قد ما تقدر ولا لا. الرطوبه في المكان ذات نفسه عاليه ولا الماعز هتقدر توفر ليهم مصاريف رعايه ان انت تفرش والارض قش او ترمي بتاع ده نشارة، او هتقدر تصرف على المشروع. اعمل المشروع مش هيبقى بسيط، المشروع الماعز بيبقى مكلف وبيصرف جدا، وقبل ما تحسبها ماديا والمكسب بتاعك لازم هتوفر المجهود والرعاية الكاملة لتربية الماعز. خاصة في المواليد بالذات بيبقى ليها رعاية خاصة كده. زي مثلا ان لازم هتقابلك كذا مشاكل. اولا انا مفرحش ان الام العشار او الام الحامل دي المعزة اللي انا جايباها ام خليط. طب هي خليط من بول ولا خليط من بلدي ولا قبرصي ولا زرايبي ولا طبعا كل ماعز بيختلف عن الماعز. بالنسبة للعشار او نوع الدم اللي هي شايلاه، الام ذات نفسها متأسسة ولا مش متأسسة. اولا هو الاكل واحد لكل المعيز، الاكل واحد. اذا كنت هتربي الرخيص وعندك خبرة عادي، الرخيص زي الغالي، المعزة الرخيصة زي المعزة الغالية، الاكل واحد. بس عايزة اقول حاجة، انت لو لسه مبتدئ قلنا بلاش سكة البور دي خالص، لان المعيز البور بيبقى عايزة فيها تجربة كبيرة وتجارب وتخوض وتتعلم، عشان هيقابلك مشاكل كتير، وعشان ما تزعلش وتيجي تيأس وتخسر فلوسك. انا مش بقول لكم كده ان انا بحبط او ان انا، لا، انا بتكلم عن الحاجات اللي انا شفتها كده او تجربتي الشخصيه اللي احنا شفناها في الفتره اللي انا عشتها في مجال المعيز والخسائر اللي انا شفتها. برضو من اتجاه تاني ان المكسب بتاع الماعز، يعني طول ما انت ما بتبارك في الحلال بتاعك ربنا بيبارك لك وبيرضيك
جدا. يعني هو المشروع الماعز مشروع مربح 100% او 200% كمان، بس انت تخلي بالك ويكون عندك خبرة. اولا برضو عايزه اقول حاجة، انا ما اجيش تكون مثلا انا ما افرحش بالمعزة اللي بتجيب 3 وبتجيب 4. لا، انا عندي المعزة لما تجيب لي بطن واحدة يبقى الخلف حجمه كويس، او تجيب لي 2 ببقى مبسوطة جدا ان المعزة تجيب لي 2. ليه؟ لان انا برضو قبل ما ابص للماعز اللي هتيجي تولد بطنها ممكن تجيب لي 3 وممكن تجيب لي 4، انا ما افرحش دي. انا الاول ابص للماديات اللي معايا، هل انا عندي القدره او الماديات الكافيه ان انا اقدر اصرف على الماعز اللي هتجيب لي 3 و4. الماعز اللي بتجيب 3 تجيب 4، لبن الام مش بيقوم المعزه واللي جايبه 3 واللي جايبه 4، لان بيبقى الخلف اصلا مص الام من جميع العناصر اللي في جسمها، وبتبقى الام اصلا ضعيفه. غير مهما كنت مأكل الأم ومهما كنت بتعلف، برضو الخلف له كان 3 أو كان 4، وبالذات أو خصوصا لو كان الخلف متعشر من جدي بور، الماعز البور بتحتاج تحويل عالي جدا وسريع. قبل ما تحسب وتقول يا رب تديني 3 او تدينا 4 او تفكر ان انت تجيب معيز وتربيها، شوف القدرة المالية والمادية اللي عندك هتقدر والوقت يسمح ان انت هتراعي او هتوالي 3 معيز او 4 معيز عشان تقدر تصرف عليهم وتجيب لبن صناعي او تجيب لبن بقري وتدي للمعيز دي جنب الام وتسندهم عشان خاطر الخلف يعيش. هتقدر ان ربنا كرمك. المعزه اللي بتجيب 4 ان ربنا كرمك ب3 معيز والرابعه تصرف عليهم، هتصرف سي حضرتك من جيبك وهتجيب لبن بقري. طبعا اللبن النهارده غالي، فعشان تعمل رضعه او تعمل للخلف اللي طالع، الماعز المولود بيحتاج في اليوم على الاقل المعزه الواحده 3 ببرونات. الماعز بتسحب لبن بقري. غير كده حضرتك لازم تعلف الام عشان خاطر ان انت ترد. ده في حاله ان انت لما يكون عندك معزه واحده اذا كانت جايبه 3 أو 4. حرام ان انت هتجيب المعيز وترميها لامهم يرضعوا منها وهي قايمه من ولاده، وحضرتك لا بتعلف ولا بتاكل، وهتسيب الخلف يموت وتضيع عليك المجهود. يبقى بلاش، عشان ما تشيلش ذنب المواليد الصغيره وتشيل ذنب الام، هيبقى حرام عليك. فعشان ربنا يبارك لك، اذا كانت القدره الماليه او الماديه عندك تسمح ان انت تجيب وتصرف وتحصن الماعز في الوقت المواسم بتاعتها، عشان ما تفضلش طول السنه عمال بتعلف وعمال بتاكل وتشرب، وتيجي الماعز في الاخر العشار تلاقي الخلف نازل ميت لا قدر الله، او يجي اي لطشه هوا يجي لها التهاب رئوي او يحصل اي مشكله وحضرتك ما حصنتش تيجي تزعل. برضو احنا بنبص ان التحصين لازم نحصن الماعز عشان الخلف لما ينزل يبقى نازل متحصن. يبقى معانا فلوس نقدر ان احنا نصرف على المعيز. المعيز الصغيره عامله زي لما مولود الصغير اللي هو ممكن يتعرض ان جنب اللبن الصناعي او اللبن البقري. طبعا ان اللبن الام غير اللبن البقري او اللبن الصناعي. اي لبن بديل للام طبعا ما بيبقاش مناعته زي مناعه الام. مناعه الام الماعز طول ما هي ما بترضع الخلف العيل بيكتسب مناعه من الام، فبالتالي ان نسبه الامراض بتبقى اقل او نسبه الخطوره بتبقى اقل شويه من اللبن الصناعي او اللبن البديل. حاجه كمان ان اللبن الصناعي ممكن الماعز وارد ان يحصل معاه مشاكل، ممكن يجيله اسهال، ممكن يجيله انتفاخ، ممكن يجيله تقلصات. ليه؟ لان الماعز طول ما هو ما بيسحب من الببرونه بيدخل هواء مع المبرونه، فده بيعمل تقلصات وبيعمل انتفاخ ومشاكل للماعز. فتلاقي ان الماعز كمشان وتلاقي انه عنده تقوس، دي بتبقى تقلصات في بطن الماعز نتيجه الهواء اللي هو بيبلعه مع الرضاعه. غير حاجه كمان ان حضرتك لازم تراعي ان اللبن بتاع الببرونه لازم يكون دافي، ما ينفعش اللبن يكون ساقع. ما ينفعش مثلا اكون غليت اللبن وركنته فتره واللي فض منها اجي ادوله تاني. لا، احنا بنحافظ على اللبن عشان خاطر ما يخمرش في بطن الماعز او يجبن ويعمل له برده مشاكل تانية احنا في غنى عنها. لازم نفرق ما بين الاسهال اذا كان اخضر ولا اصفر، اذا كانت الماعز بردانه ولا اذا كانت الماعز عندها نزله معويه. برضو لازم نخلي بالنا المولود اللي بيرضع لو في رياله نازله من بق المولود، رافض يمسك الببرونه، مش عارف يرضع من الام، في مشاكل في الفم. هنا بنلاحظ ان ممكن يكون في فطريات في بق الماعز، فبنضطر ان احنا نجيب جنتيان عشان خاطر الفطريات اللي في البق او في الفم. برضو بنخلي بالنا من حاجه ان الحلمه بتاعت الببرونه
نخلي بالنا من الفتحات او الاخرام بتاعه الببرونه ذات نفسها. احنا ممكن نزود الاخرام بدبوس كده، ما نديش كده لو خرم واحد عشان الماعز يعني ما تقعدش تسحب كتير وتتعب. احنا ممكن نزود الاخرام بتاعه الببرونه كده بدبوس من فوق، بس ما نفتحش الفتحات قوي، يعني احنا نزود كام خرم بس كده من جنب بعض، بحيث ان احنا نسرع عمليه الرضاعه عند الماعز. برضو احنا ما ينفعش نقطع من جنب اللبن الصناعي، ما ينفعش نقطع لبن السرسوب. لو انت قطعت اللبن السرسوب، اي مولود ما خدش لبن السرسوب، اعرف ان المولود اللي عندك ده هيطلع مناعته ضعيفة جدا ويكاد معدوم المناعة اصلا، لان لبن السرسوب يعتبر دي المناعة المقاومة لأي أمراض أو أي مشكلات ممكن المولود يتعرض لها. احنا ممكن نلاحظ بعد كده أي مشكلة بعد ضعف في النمو، التهابات على طول باستمرار، تعبان، كحة باستمرار، عنده حساسية، عنده أي مشكلة ممكن تقابله. ليه؟ لأن هو ما تغذاش كويس على لبن السرسوب. والله الأم اللي ممكن تكون اتوفت مفيش لبن سرسوب للأم، لو عندك أي ماعز تانية بديل ممكن توزع الماعز أو المولود اللي طالع جنب الأم، يا إما ممكن بتشتري من الصيدلية، أي صيدلية بشري في لبن سرسوب بيتباع كده، بس تقريبا بيبقى غالي. ده ممكن تديه الام. طبعا احنا بنحتاجوش كتير، يعني بيحتاجوا بس في اول اسبوع، فانت ممكن تجيب يعني تدي كم مره بس كده او كم كيس بس كده جنب اللبن وتدوبه في اللبن وتديه للماعز. برضه عايزه اقول حاجه، الماعز المولود لما بيبقى قايم من لما يكون متعرض لنزله اسهال او جات له اي مشكله في اول مثلا شهر او في اول 15 يوم من الولاده وجاله حاله اسهال، نخلي بالنا ان احنا ندخل محلول الجفاف عشان نبقى في الامان. ممكن لا قدر الله الماعز اللي تبقى جايبه 3 أو 4، عمر الاربع مواليد هيبقوا بحجم واحد مستحيل. هتلاقي مثلا في 2 ضعاف، في 2 حجمهم كويس، ممكن ال3 كويسين وواحد ضعيف، يعني ان الاربعه مناعتهم لا هتبقى كويسه ولا بنفس الحجم ولا بنفس الوزن. الام اللي بتجيب 2 بنلاحظ ان في خلف كبير، وبنلاحظ ان في